Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle leçon, page 23. Je m'entraîne. Première activité, recopier les définitions suivantes en introduisant le sujet qui convient. يعني انقل تعريف التالية ثم استخدم الفاعل المناسب. عندنا الفعل مجموعة من الكلمات المقترحة اللي هي l'hygiène النظافة، l'hygiène de vie نظافة الحياة، وعندنا les pratiques يعني الممارسات. Alors عندنا la première phrase, l'hygiène étudie les pratiques. مادام عندنا هنايا les، donc اللي بعدها رايحة تكون في الجمع. الكلمة الوحيدة اللي راهي في الجمع هي pratiques. Alors l'hygiène étudie les pratiques qui visent à préserver ou favoriser la santé. يعني النظافة تدرس الممارسات التي تهدف إلى الحفاظ على الصحة وتعزيزها. جملة ثانية، l'hygiène de vie نظافة الحياة désigne le fait pour une personne de respecter de manière volontaire ses pratiques. يعني نظافة الحياة هي احترام الشخص بطريقة إرادية لهذه الممارسات. نروحوا l'activité 2، mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. ضع الأفعال الموجودة بين قوسين في الحاضر. Bon، قبل ما نبداو لازمنا قلنا les terminaisons du présent لازم يتحفظوا عن ظهر قلب. يعني je دائما تخلص e، tu es، il ou elle ولا on e، nous ons، vous ez، ils ou elles ent. هنا قبل ما نحط les terminaisons ولا قبل ما نصرف الافعال رايحه نشوف bien sûr الفاعل، لان le verbe s'accorde avec son sujet، الفعل يتبع الفاعل. اذا كان في الجمع رايحه نحط علامه الجمع، اذا كان في المفرد رايحه نحط علامه المفرد. Bon, selon le Fonds mondial de recherche contre le cancer, les fruits et les légumes non féculents protégés de façon probable contre les risques de développer divers cancers. يعني حسب الصندوق العالمي للأبحاث ضد ال cancer السرطان، فإن الفواكه والخضر التي لا تحتوي على نشويات تحمي بطريقة، يعني من المحتمل أن تحمي الجسم ضد مختلف أنواع السرطانات. إذا هنا عندنا le verbe protéger يخلص er، نشوفوا واش كاين قبلها. كاين قبلها les légumes et les fruits، عندنا les fruits et les légumes راهي في الجمع، donc هنا رايحه نحط ent. شوفوا la deuxième phrase، chaque fruit، هنا chaque fruit راهي مفرد، et chaque légume، donc الفعل هنا رايح يتصرف في المفرد. صح عندنا زوج فاعلين ولكن كل فاعل على حده ووسطهم كاين هذا le mot de liaison اللي هو et، donc هنا الفعل يعود على المفرد، نحذف er نحط e. Les fruits, chaque fruit et chaque légume figure parmi les meilleures sources de fibres alimentaires. يعني هذه الفواكه والخضر هي غنية بالألياف الغذائية. Leurs fibres insolubles se gorger. Se gorger يعني نحذف er، نشوف الفاعل اللي قبلهم هنا يعود على leurs fibres. Leurs fibres يعني أليافهم راهي في الجمع، donc نحط ent. D'eau comme une éponge favorisant ainsi une bonne régularité intestinale. نشوفوا التمرين، الشرح هنايا le présent de vérité générale. رايحين نشوفوا la valeur وحده من par une valeur parmi les valeurs du présent اللي شفنا de l'indicatif، نشوفوا القيم تاعو، يعني لماذا نستعمل هذا الفعل، لماذا نستعمله. شوفوا نعطيكم اولا نعرفوا ب le présent هذا. Le présent est un temps qui exprime différentes valeurs، يعني يعبر عن مجموعة من القيم. القيمة الأولى le présent d'énonciation. Le présent هذا d'énonciation est utilisé pour exprimer un événement qui a lieu au moment où l'on parle. يعني كما شفنا في التمرين السابق، مثلا إذا قلت أنا الآن j'explique une leçon de conjugaison، يعني دوكا راني نشرح في الدرس تاع التصريف. إذا هذه j'ai exprimé un événement qui a lieu au moment où je parle، يعني عبرت على حدث في الوقت اللي راني نتكلم فيه. نشوفوا النوع الثاني، عندنا مثلا le présent de narration. Le présent de narration هذا donne l'illusion que des faits passés appartiennent au présent comme s'ils se déroulent ici et maintenant. يعني هذا يخليك تتخيل أن الأحداث اللي وقعت في الماضي كأنها تحدث الآن، هي وقعت وانتهت ولكن نستعملوها في le présent. نعطيكم مثال، Jugurtha défie les Romains، يعني يوغورتا تحدى الرومانيين. استعملنا الفعل في le présent ولكن الواقعة راهي وقعت في الماضي، هذا نسميوه présent de narration. عندنا النوع الثالث le présent d'habitude، يعني تاع تعود. هنا désigne une action qui se répète، يعني فعل يتكرر عدة مرات، هذا نستعملو عليه نسميو le présent تاعو نسميوه le présent d'habitude، يعني تعود. مثلا نعطيكم مثال، انا نقول chaque matin je me lève à 7 heures، انا كل صباح استيقظ على 7. Donc هذا فعل متكرر اصبح عاده، استعملنا le présent. عندنا المثال الاخير اللي هو هنا مدرج في الصفحه هذه، le présent de vérité générale، يعني الحقيقه العامه، حقيقه عامه. يعني حقيقه عامه واش معناها؟ يعني حقيقه تصلح لكل زمان ولكل الظروف ولكل مكان، يعني هي حقيقه ثابته. وين نصيبوها؟ نصيبوها في الامثال، في الحكم، في العبر، هذوك اللي نستخلصوهم من القصص، ايضا نلقاهم في الحقائق العلميه. Bon نشوفوا الامثله ولا نشوفوا الفقره هذه الاولى. En effet, les infections associées aux soins constituent un problème majeur pour la sécurité des patients. Elles favorisent la résistance aux antibiotiques et elles causent des décès. Enfin, elles engendrent des dépenses supplémentaires. يعني بالنسبة في الحقيقة يعني الأمراض comment dirais-je، يعني هذه العدوى المرتبطة بالرعاية الصحية تشكل مشكلا كبيرا من أجل سلامة المرضى. هي تعزز مقاومة المضادات الحيوية وتسبب أيضا الوفيات، وأخيرا تسبب نفقات إضافية. نروح نشوفوا je retiens واش نستنتجوا ولا نستخلصوا. Le présent de vérité générale exprime un fait كيما شرحت لكم قبيله. عندنا نعطيكم un exemple، le tabac tue، التبغ يقتل، هذه حقيقه علميه. Il exprime حقيقه عامه. Il exprime aussi une vérité scientifique، يعبر ايضا على حقيقه علميه. اذا قلنا la terre est ronde، الارض هي كرويه. وأيضا نجده في les proverbes كما قلت لكم، les proverbes، les morales et cetera. هنا عندنا مثال، le travail paie toujours، يعني العمل له ثمن. نشوفوا التمرين. Je m'entraîne. Souligne les phrases qui expriment une vérité générale. عندنا ثلاث جمل، قال لك سطر تحت الجمل التي تعبر عن حقيقة عامة. Tous les soirs. Bon, عندنا هنا tous les soirs باينة باللي عادة، كل مساء les enfants se douchent، كل مساء الأطفال. يأخذون حمام. اثنين les feuilles des arbres tombent en automne. أوراق الأشجار تسقط في الخريف. هذه حقيقة علمية عامة. Les abeilles fabriquent du miel. النحل يصنع العسل. هذه ثاني حقيقة علمية. Construis deux phrases au présent de l'indicatif dans lesquelles tu exprimeras une vérité générale. يعني قال لك ركب جملتين في الحاضر فيهما تعبر عن حقيقة عامة. أنا أعطيت لكم أمثلة. إذا قلت les aigles s'emparent de leur proie à l'aide de leur serre. يعني النسور تنقض على فرائسها بواسطة المنقار والمخالب تاعها. La raison du plus fort est toujours la meilleure. هذا عبرة. ولا les mots، أعطيكم كلمتين découvrir et démonter. واش تلاحظوا في الكلمتين؟ تلاحظوا بلي أنهم الاثنين يبداو بنفس le préfixe. إذا هذه حقيقة عامة. إذا قلت les mots découvrir et démonter possèdent le même préfixe. Merci de m'avoir écouté. نخلي لكم الإجابات مكتوبة، طبعا ممكن تاخذوا الإجابات. À la prochaine.